وبقصتنا انت هذا الخيط. ليش ساعدته ليزن؟ ما الكل بيعرف مين ساعدك واعطاك المعلومات. بس انت في ملعبي وانا حاكم على اللعب. حبيبي شو بك؟ خايفة. من شو؟ حاسة حيصير شي. حبيبي تذكري رايحين نخلص الموضوع بسرعة ونسافر. لا أنا حاسة حيصير شي، هدول رفقات. بعرف، بس لو شو ما صار ما تحكي شي، خلينا نهرب من الحياة الزفت اللي نحن عايشينها. رح نكون عيلة حلوة، بس لا تحكي شي. ورد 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 ورد، كلياتنا بنعرف انه هذا اخر يوم. بضمن لك اياها رح تاخذي كامل الحرية اللي بدك اياها، بس بشرط بدك تكوني بصفنا. بساعدك، بس يزن بعمره ما أذى حدا، ما أذى. شوفي صدري، شوفي تيتا، صدري تعبان. تيتا صار في شيء؟ تعبانة. دواء دواء. ايه ايه يا زلمة ما أذى. بكفي ورد، بكفي بكفي تخبوا عن افعاله. طيب بتعرفي هو اللي طفى الكهرباء بالفيلا؟ بس هو كان جنبي. كان جنبك لما كنتوا بالمسبح؟ ولا كيف لقى الدبدوب قبل الكل؟ ورد فتحي عيونك، استخدمك وسيلة مثل الوسائل الباقيين. استخدمني أنا؟ خدي هالصندوق، اعطيه لحكيم لهي فيها. كيف بدي لاقي بالصندوق؟ خلص شو بدك انت، روحي لهي. مفكرة والله حكى لك انه رح نسافر ونبني عيلة ونهرب من هالدنيا؟ انت كنتي عبارة عن وسيلة بس. إذا أذكى منكم، بس ما أذكى مني. جاهز آدم؟ سيدي القاضي، بناء على كل الأدلة اللي لقيناها بمسرح الجريمة وجميع إدلاءات المتهمين، وصلنا لنقطة مشتركة واللي هي يزن مجرم الحادثة. بس أنا ما قتلته، أنا ما دخلني، أنا ما بكفي. شكرا سيادة المحقق على الجهود والدلائل اللي عثرتوا عليها. يزن، الدلائل وأقوال الشهود كلها متجهة عليك. تحب تحكي شيء؟ أنا خدعت الكل. كل شيء سمعتوه عني صح، كل شيء استخدمته مشان مصالحي الشخصية، بس أنا بس كنت بدي أفوز بالجائزة وسافر وأهرب من الديون اللي علي. صحيح إني إنسان سيء وما بحبه، بس أنا ما دخلني، أنا ما قتلته، أنا ما قتلته.